دوكا نحطو البصل في نحوه مدرق. وهنايا نبدا نقطع القرعة ديالي، نقسموها على زوج نورمالمون باسكو هكذا تجي صعيبة. والداخل تاعها راح نخليه في in a bowl separately باش نحطو في لاصوص ومن بعدها ما نرميوش the inside الداخل تاع القرعة ديالنا. وكي تقطعي القرعة make sure ما تحطيش كامل تحتها، خلي تحتها شغل تخلي لا باز ديالها باش كي تحطي the stuffing الحشو الداخل ما يخرجش من اللور. دوكا هنايا نبدا بالبطاطا ديالي نقشرها وبعدها نقسمها على زوج وندير لها كيما درنا للقرعه. قلنا نقسموها على زوج ونحيو لها الداخل تاعها، بصح البطاطا بلا ما like you don't have to save it تقدري ترمي الداخل تاعها. البطاطا تجي شويه صعيبه على القرعه، شغل جايه مش خفيفه كيما القرعه. اوكي دوكا رانا كملنا نحيوها من الطريق. طوماطيش ما نقطعوهاش، نخليوها لاصوص هذيك. yeah. دوكا نبداو في لافارس. تدي لا فيانداشي ديالك، ديري فيها bread crumbs شغل خبز يابس. تزيدي لها شويه زيت زيتون، نزيدو شويه بصل، that's perfect. دوكا نزيد نرابيلو شوية توم، بالك زوج ولا 3 حبات. perfect. هنايا نزيد my spices اللي فيهم شوية ملح، شوية فلفل كحل، كمون، a little bit of cinnamon والعكري، ونزيد حبة بيض. بعدين نخلطوهم زعما بدينا بالمغرف بصح it doesn't do the job ندخلو بيدينا. just make sure you wash your hands before and after. ونخلطوهم ملح، make sure قاع ال ingredients يدخلوا في بعضهم. okay. بعدها نزيدو الرز ديالنا اللي ماشي طايب ونخلطه تاني. دوكا نولو الفيجيتابلز ديالنا نحطوهم الجهه اللي فيها فارغه نحطوها للفوق باش نزيدوا لها باش نديروا لهم شويه فلفل كحل وشويه ملح باش يزيدوا في البنه شويه. بيرفكت. اوكي ودوكا نزيدو لافارس ديالنا ندخلوها داخل the vegetables. تقدري ديري like balls وتحطيهم لداخل ولا شغل you just stuff it directly. I find it's easier. شغل سهلة ديري هكذا خير من اللي ديري لي بول وبعد تخليهم داخل. okay so I noticed درت بزاف
درت بزاف يوندا شيء. So راح نزيد شوية like meatballs والباقي نخليه دوكا هنايا عندي هادوك الفيجيتابلز وعفسة رقيقة هكذا كيما توثبيك، ونتقب هادوك الفيجيتابلز باش كي نديرهم في المرقة يابزوربيو هذاك الجودنس. يزيدوا في البنة ويزيدوا يطيبوا خير يكون عندهم. دوكا نقليو شوية زيت، كي تسخن ملح نزيدوا لها هذيك الحبة بصل ديالنا، ونزيدوا الثوم، ونزيدوا الداخل تاع القرعة وحبة طوماطيش، نخلطوهم ملح، نزيدوا الحميصة و سبايسز كيما درنا من قبل، ملح، فلفل كحل، كمون، سينامون وعكري، نزيدوا توميتو صوص ونخليوهم يقليو ملح. من بعد كي يغلي ونزيدوا شويه ماء ونخليوه يغلي. الماء كي يغلي نزيدوا الفيجيتابلز ونغلقوا عليها ونستنوا حتى يطيبوا about an hour هكذا ساعة، حتى الفيجيتابلز يولوا like soft طريين ونحيهم. And of course, this is the final product. Thank you guys so much for watching. I hope you enjoyed my video and I hope to see you again soon. Alright.